تحشموا ولا كيما عرفت تلقاونا هنا في لاكا، تلقاونا في الواقع. فرح بالقيادات. ودخل بوبو بينا. دخل بوبو في خالتي. بوبو اليوم شو باش راه؟ اقسم بالله العظيم يا l'équipe غير بغاو يردونا قوادين بالسيف والله. يا ما نقودلكش بال public تاعك اللي عندك، ما نقودلكش، مانيش غلط معاك، ماشي انا اللي جبدتك الاول. السلام عليكم. انتوما تحبوا l'export هذا، انتوما كاع هذه الحكاية كاع كي لقيتوه مع كريم 103. انا كريم 103 في حياتي تلاقيت به ثلاث خطرات jamais. معاكم معايا نيه شو زعما نكذب ولا سي انتيك ما بقيتونا الدعاية. خلونا من المشاكل، قلت لكم جبت منها، جبت منها. هذيك اللي سيدنا عرفوا رحب بيا وجا وقف معايا في الجولة تاعي، ماشي زعما انا نروح نشكم انا العباد في التليفون في ال privé نعيط لهم، jamais نشكم ال privé نقول لهم عاوني انا قيرت نحي هذا التليفون تاعكم كنت تهضروا عليه، انا طلعت وحدي jamais عيط الانسان في الرواح عاوني. ما مادام ما نشبعش. سمعوا jamais نعيط الانسان في الرواح عاوني خويا. على ال signal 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 على ال signal. باين ال signal. على ال signal نحي ال signal ولا بغا يتحداونا هذو. راهم يسينيالو. راهم يسينياليو. شبه بلاش. انا راهم يسينيالو. وزريعه كالعادة خو. toujours on est là. جو بالربح. l'équipe طلعنا. l'équipe اليوم نروح مع الزريعه، غير محميده مع الزريعه راح تخلص. سونتا كروز دقلبوها لينا. الله وسطا سونتا كروز خالتي نتحداك معاكم هذيك فومي باب ما عندكمش، ريحوا عندي ذي واحد اخرى في البلاد. يا ودي راه جديد قول لهم. واش السلام عليكم. السلام عليكم. كريم زريعه. سامي. واش خاوتي bien مريقله صحتك سامي غاية. سامية. والله غير لاباس الحمد لله. حميده كريم. سامية. تفضل سامي. سامي كان ضلت يعني خاطر شي عندي. سامي. هذا التيك توك داير علينا الواعره يا اخو، فهمت علاه؟ يحصل داير علينا الواعره التيك توك هذا. حميده حميده انا اخوك اسمع لي. هذا داير علينا الواعره، اش بيكم يا ابني هجرس؟ اش بيكم؟ اسمع لي. اش بيكم يا ابني هجرس؟ اسمع لي اسمع لي. اش بيكم؟ اسمع لي. اش بيكم؟ نشوفوا ال signal تاعنا. اسمع لي دقيقة برك حبيبي. شوف كريم كريم وحميده، شوف تك انسان محترم خويا، انسان خاطي مشاكل، حميده انسان اعرفك في الواقع، مادام راكم مع الزريعه على بالي واش كاين حبيبي. سامي ضل عندي ثاني سامي صاحبنا. شوف شوف نضيفوا غير بالرجال ماشي n'importe qui. الزريعه انت تعرف على حبيبي، انسان واعي، انسان رزين. كريم نفس الشيء، كريم خويا تاع خاوه وحبابه، تاع خاوه وحباب. اذا عدت انا اذا عدت ندير لك انا ما نطلعش معاهم live، بصح صحابي تاع واقع انا ما عندي ما اي والله حنا تاع واقع. تعرف سامي جيت عندي وتعرف العقلية تاع خاوه يقول لك كاين. اسمع لي كريم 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 وصل لي كريم يقول لك هل جزاء الاحسان الى الاحسان، يعني هو صح يقول لك اللي بداو منا ويخلف ومن، بصح تكون انسان كبير راك انسان عاقل. منها ولا غير جبت منها وحليت لهم live وقلت لهم سيبهم منا، قال لك لازم تطلب سماح. انت مقود نطلب منك سماح. معليش كريم كريم ما تطلب ما تطلبش ما غلطش مع بنادم، ما نطلبش سماح. اسمع لي كريم، هذه كاع الحكاية باش يرضونا حنا قوادين تاعهم. روح بيك بال public تاعك. يا ما جاتش ما جاتش فيها هذه، دوكا ما يجيش تاع public والله. على واش راك تمدد تا في ال live؟ تا الناس حميده تبغيه خويا، يجي انا واحد من الناس نترشق له كي نشوف واحد ال live نجي نتفرج فيه نضحك والله غير نفاجي والله. انسان يقصر بيا خويا، كملها كيما كنتو تخدموا خويا في les lives تاعكم، مشاكل موش صوكم نهائيا خويا، موش صوكم طول. هذا وين دوشت غير حنا اول تنشف لهم راه يجيو يعاودوا ولا ما هي تاع كريم. نروحوا نجيبوها. كريم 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 اسمع، واحد ما يزيد يقول لك دير عندكم commentaire تاع الناس ولا عفسه. يا سامي فوتك طول. سامي ياخذ الراي ياخذ الراي. هذا التيك توك داير الواعره، ما فهمتش علاه، ما فهمتش. يا وانت اسمع، انت بلا هذو الحوايج شايع حميده، انت خلي message. انا نلحق message، نلحق message خاطي. انا jamais نقرم العباد، لو يقول لك زعما حميده قرم العباد jamais نقرم. سامي parce que يعرفوني كيف نقرم، انا ما نقرمش. انا jamais نتيجة كما راني من بداية l'école، من بداية التيك توك دقيقة سامي. انا معاك انا نسمع. لكن من بداية التيك توك طلعت وحدي انا وكريم، ما كاينش اللي عيط له و jamais قرمت، jamais عيطت روحوا عاونوني روحوا ديروا، jamais عيط. سما خلينا من على بالي على بالي وخلينا من الفكرة. خلاص كمل كمل les lives تاوعك حميده، كمل معادي صاحبي. دقيقة وانا تشتري ونصفي الحسابات. واضح اللي يقول لك زعما حميده راهو يديروا لي يعملوا له، ما كاينش يدير لي. وانا jamais يخدموا بيا و jamais يستهزوا بيا. سمعتوا؟ لا يقول يخدم بيا jamais يخدموا بيا و jamais يديروا بيا طريق. لا بغى يدير طريق واحد يدير طريق من هي ماشي طريق واحد ما ديالي. راح يدير بيك طريقه حميداتك تعرف لها بلا سامي سامي، شوف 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 شوف، خلينا نهضر، انت شكون تهضرش، خلينا نهضر. جميع اليوم عندي ولا عندي سمع واحد اخر يقول لكم يخدموا بحميده ويستهزئوا بيه، ما كاينش يستهزئ بيا، كاش هو اللي يستهزئ بيا عنده معايا. OK، قال لك اللي يستهزئ بحميده عنده معاه، اللي يستهزئ بيا عنده معايا. حنا ما نكثرش الهضرة في هضره، حنا نهضروا هضره ميدان، ما نهضروش هضره واقع. يا اخي عندك معايا يا اخي تستهزئ بيا عندي معايا انا، ما تجبدليش الناس اخرين، انا خاطيني الناس اخرين. ولو يقول لك زعما انا نخرج زعما فيها من برا توا. هذه هضره ماشي لازم مليحة صح. نقودوا باش فهمت. السلام عليكم. خلاص حميدو. سامي دقيقة، سامي دقيقة، سامي دقيقة. انا خبزنا نايت. يا بابا. كرهت الله، شكون هذا؟ شكون؟ كمل. سمعوا. عبر عن شعورك. انا الخبزة فيها. الله، تراب كينغ، تراب كينغ، ورا تراب كينغ. هذا تراب كينغ ورا. زاكو، زكي. هذا ماشي تراب كينغ l'équipe. خلينا من وين نهضر، اللي تجيب لي تراب كينغ، انا شنو تراب كينغ تاع تراب الرجال. كينغ هذا l'équipe ماشي تراب كينغ. خلينا نهضر، خلينا منه ناحية. سمعتوا؟ انا لا دقيقة دقيقة. اصبر دقيقة، اصبر. هاي طلعوا تراب كينغ، تراب كينغ، تراب كينغ، وراك تراب كينغ، وراك. ماشي تراب كينغ، زكي. ماشي هو، ماشي هو. اخونا من النميمة، غير ماشي من النميمة. سلام. واش راكم غاوتين؟ عزيز. ماشي تراب كينغ، كيف تراب كينغ؟ هذا رايح في تراب كينغ كيف كيف. رايح ملي oui ملي تراب كينغ. حميدك دير في المشاكل، اسمع حميدك دير في المشاكل. لا لا، تراب كينغ ملي تراب كينغ هما اللي لحقوني صاحبي، بغاو يحطموا لي caractère تاعي وبغاو يخرجوني. يا حميده تبع، اسمع تبع خوك، تبع خوك، ما تبعش العيبه. يا وانا تبع خويا normal. احنا والله ما لحقناهم، بغا يردونا زعما شغل اللي يطلب السماح باش زعما انت شكون باش تطلب منك السماح؟ ما غلطتش معاه، انا ما جبدتوش كاع في الحكاية واش جبدني، انا هضرت على الطفلة، هضرت على الطفلة، غاضتو خرج هضر عليا، هذا ما كان، انا ما جبدتوش كاع في الحكاية والناس على بالهم. اسمع تاع كريم، انت انسان كبير حبيبي، تعرف اخو بصح من داك لازم ما كان والو حبيبي، ما كان والو والله. اسمع والله ما يسيبك غير اللي كتبها لك ربي حبيبي، ورزقك bien sûr في السماء والله في الارض والله في البحر. normal. كاينه عدالة الهيه كما يقول لك، تجينا من يبانو. كمل كيما بديتها اخويا، ما والله غير شوف المحتوى تاعكم خويا من الاول جايب يا خويا تاع ضحك تاع قصره، اما هذو العفايس تاع المعاطيات والمشاكل ومن نعرفك خويا خاطيك هذو المشاكل. سامي الغاشي تاني يبغى يدير النميمة، هذه هي الفتنة، ما صابوش. ما ديرش على الغاشي. دقيقة. حميده اسمع سامي راني معاك، راني نسمع. كون جاو رجال كون يهضروا على البلاد تاعنا، يقول لك بلادنا شابه، لي صوتا شابين. ايوا ما على باليش كيف الناس يجي يهضروا عليا انا، يقول لك بلي حميده كاين 103 ايفوبيا اي دومينو، كيف يقول لك اسمها دبازي. الناس يهضروا على البلاد، يقول لك بلادنا شابه خلابة، عندنا les hôtels، كاين résidences، كاين بزاف. الناس يهضروا على البلاد، ما يهضروش على الدبزه. الدبزه اسمع اخويا كريم صح. حميده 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 ما كاينش اللي ما يبغيش. يا خونا معليش نهضروا مع دقيقة ونهبطوا. كريم من داك تضرب ولا ما تضربوش؟ كنضربو. يا من داك ضرب حميده ولا ما تضربوش؟ لا نلعبوا ما كاش كاع يضربني صح، نلعبوا الشعب ويستاهلها. علاه سؤال. بلا شوف تبع كريم، الا ما تبعش كريم يدور عليه. زعما قلت يضرب ما يضربنيش، لا معايا نلعبوا، هذا ما كانش الشاب يدورها عليا. خليني غير اسمع انا هذا خويا راك فاهم، وكي كنا انا وياه في النزيعات ما كانش اللي جاوب معنا ولا قالنا كذا ولا طلعنا ولا فاهم. bien sûr ماشي عامين complet وحنا طالعين كي الشعب بغاة ولا كذا، جيت زعما انت تقول لهم يستغلوا فيه وزعما تبين بلي انا نحب حميده باش ديرها بيني وبين خويا، هكا هو البيت تاعو. انا نقول لكم يطلع يدير في هذاك اللغة باش يديرها بيني خويا شريكي، مهما تهضر يبقى خويا وانا اللي ورثته هو اللي رفدني وطلعنا كيف كيف. اسمع نقول لك حاجة ونهبط يا خو. راح ندير لك abonné رجالي abonné. شنو اللي dérange ك في العاصمة هذه؟ ما تدخلش روحك، ما تهضرش عليهم بصح يا خو، ما تهضر حتى واحد، دير واش تحب اللي يتبلاك. وهذا لو داروا في راسك قال لك اسمح لي ما اسمح لي وكدايا، اش كي يدخل لك في مخك؟ ابعث لي نوريك واش نسوى انايا. هذا صاحبي بس حنا ما عندناش فايش خو، مانيش ندنا ليه ومانيش باغي نطلع في explore كيما هذا. قلت له قلت له خطينا منها، قلت له c'est bon يا تزيد له في ال volume كي تهضر عليه، زيد هو يحب هذا. قالوا لي خويا قالوا لي بلي يبغي يكون نايضه هكا صاحبي. ماناش لهنا في تاع زعما شكون واش يحتاج ودير ومنا حبيبي، حنا شغل انسان كبير دوكا نحكيو بواقعية، ماناش دوكا تاع حومه ونديرو كذا واللي يدنا ومن نحكيو خويا بحاجة واقعية. قولي الخي يقول لك قولي الخير. لا تهضر معاه انت، تهضر معاه من نهضر. لا تهضر عليه، تهضر معاه انت ياخذ لك الراي. انا نهضر، انا نعرف كريم، انا كريم نعرفه في الواقع، ماشي نهضر معاه انا قبل ما نخش لهنا في ال live. عاقل يا اخو، احنا واحد عاقل ما يتبلاوش، ينسى يتبلا. justement شافني عاقل شغل بغى يركب فوقك، فاهم؟ بغى واحد كريم واحد ما يركب فوقك، واحد ما يركب فوقك. لا هو اسمع لي، رانا اكل عباد كيف تيك توك طالع، رانا اكل عباد كيف خويا، بالمشهور بلي مش مشهور، رانا كامل عباد كيف كيف خويا، كاع كيف كيف. هذيك هي كل نخشوا للتواليت، ما كاينش اللي ما يخش للتواليت، زاك فاهم ال concept، ما كانش انسان فوق واحد. الفرق بيننا وبين واحد اخر الا بالتقوى اللي فايتنا في الدين، راك فاهم؟ اللي يروح يصلي صلاة في وقتها وانسان بيا وخاطيه الناس الاخرين، هذاك هو الانسان اللي فايت علينا، هذاك هو اللي نغيروا منه. اما الدراهم ولا الشهرة ولا ال public ما يكزيستيوش في الدنيا هذه. نهار تخش لك شكون اللي يحاسبك؟ يحاسبك على ال public تاعك ولا واش كان عندك ولا الذهب، يا اخي يحاسبك على الاعمال تاعك، راك فاهم؟ تما الانسان خويا كون اكتخر منهم مكل حبيبي، éviter ك les problèmes هذو كامل، كون اكتخر منهم، كون اكتخر منهم، هدر عليك خليه خويا يهضر، بين للناس بلي انت. المرة اللي فاتت انا جبت منها وقلت له يا ودي خلاص c'est bon، ما تزيدش تجبدوني في الحكاية تاعكم، c'est bon. طلع درت live عادي normal، لازم يهضر عليا، يطلع live لازم، شاف explore مليح لصق فيه، خلاص يا حبيبي اجبد منها، مانيش سامع بك، روح. اسمع يا كريم، خذ الراي، انا نعرف ونقول لك، ما تزيد تهضر عليه ما يهضر عليك، كي يهضر عليه انا نخرج لك فيديو ونبعثه لك ديرو عندك. لا شكون يزيد يهضر عليه؟ نخرفها له في فيديو نبعثه له ديرو عندك وبعد يهضر معايا، ما يهضرش معاك انت، ما يزيدش يهضر كاع. مريقلا روح. انا درت لك abonné و répondi وسمو كاش ما كاين او يمشي، تحبوا ديروا اسمو قولوا طراب كينغ يهضر. السلام عليكم. عزيز اسمع لي يا كريم، انا نقول لك هذه برك ونحذر صاحبي. شوف حبيبي، انت انسان عاقل وواعي، دير خويا الحاجة لي نقول لك من الاخر خويا، استخير ربي سبحانه وفوض ربي وفوض امرك لربي، ما كانش حاجة قد ربي. وكل شفت روحك مظلوم، وكل امرك لربي، استخير خويا، صلي ركعتين، استخير ربي سبحانه، يا ربي فوض يا ربي فوض امري ليك، وخليها على ربي خويا. انت انسان مؤمن متقي، تعرف ربي سبحانه، تعرف واش دير، انسان واعي كبير، تعرف صلاحك، خليها خويا بينه وبين مولاه، اللي ظالم راح يديها، يتحاسب في الدنيا قبل الاخرة، خليها على ربي وخلي لي، وتلك الايام نداولها عليكم. ربي يحفظك خويا وربي يبقي عليك ستر، وتهلا لي في روحك صاحبي، وسامحوني خويا، هيا في الامان. صح سامي خويا، صح خويا. والله يا l'équipe قسما بالله العظيم غير راني جابت منها والله، وبغيت نجبد منها بصح لا غالب، خلاص هضرت معاك وقلت لك c'est bon، وطلعت مع المصممين تاعك وقلت لهم يا ودي مانيش محتاج مشاكل، c'est bon. في الاول استغلال، ومع ال deuxième حميده نحبو بصح خوه صامت، شغل لقيتو با كيف لقيتو يتعاطى شغل كنزه، خو صامت ما عندوش القبول، بالعسل ما يفوتش منا، مغفل ما على باليش، نسى اللي يتعاطى هكا l'équipe، اقسم بالله العظيم غير نسى اللي يتعاطى هكا. ما نقدرش نتعاطى معاك انا هكا، قلت لك c'est bon ما كان والو، c'est bon ما تزيدش عليها، ما تزيدش عليها حبيبي، والله ما تزيدش عليها. ما ولات في السماح، يطلب مني سماح، شكون انت باش نطلب منك سماح؟ السلام عليكم كريم. سلام العزيز. الله حبيبي لاباس انت؟ الله الحمد.